يا بعد عمري. طبعا شي اكيد المتكلم والمتحدث وياكم هوبي التكريتي يا بعد عمري، معروف من صوتي ماكو داعي احكي يا بعد عمري. طبعا نجيب لكم حصرة هذا الطيز ابن الطيز سرسري الحلة يا بعد عمري. هذا الطيز خاتل بهذا الحساب، وين ما تكضوك تلوب النار. شوفوه حضرني حاضرني يا بعد عمري. هذا حسابه، نجيكم من هنا يا بعد عمري. بصمت عليه، شوفونا قدامكم بصمات 60 يا بعد قلبي يا بعد عمري. شوفوا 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 البصمات يا بعد قلبي. شوفوا هنا زال، شوف شو يقول، يطفي نت ويبصم. كفيلكم الله لا مطفي لا نت ولا مدري شنو. ابقى خيالك وحق علي ما تقدر لي امك انيتها. شوفوا هنا هذا زالني يا بعد قلبي، يخافون مني. طبعا نروح ندخل الحساب الثاني. ها طبعا داخلين بحساب مال تزوير، نروح ندخل الحساب الثاني وهسه اشوفكم شلون زالني من الحساب الثاني. دخلت لهم بحساب تزوير لان يخافون يضيفوني اني يا بعد عمري. خليه يفتح الحساب دقيقة. يا بعد عمري شوفوا هنا، بس خليه يفتح المازنجر معلق. ابقى صقار هذا، حصرت المرة الالف طبعا ما يقدر لي والله. طبعا زالوني من هذا الحساب هماتين، طبعا ما يفتح هذا النت معلق. ايه هذا فتح، شوفون طبعا حاضره هذا. شوفوا هنا يا بعد عمري هذا، شوف البصمات هذا قدامهم، قتلتهم كتل والله. هذا شوف زالني من الحساب الثاني هذا. شوفوا يا بعد عمري هذا قدامكم زالوني، بس قال لهم هذا هو بهولده يبصم يا بعد عمري. طبعا شي اكيد المتكلم والمتحدث وياكم هو بكبير صلاح الدين. طبعا شي اكيد ابن تكريت، صقار عباس ابن الحلة، الطيز ابن الطيز اللي يخاف يشد وياي. وين ما تكضوك تلوبنا على هذا حساباته يا بعد عمري. سير تشاو.